السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الخامس والعشرون من دورة بوتستراب للمبتدئين. في الدرس السابق كنا شفنا قلنا البوردر، شفنا كيفاش زدنا البوردر يعني بلو كولور، شفنا هاد يعني لي كلاس اللي عندهم علاقة بالبوردر ريديوس. هاد الجزء هذا غادي نشوفو يعني واحد لي كلاس اللي هما يعني الفلوتس. فغادي نحيدو هادي فين جيت دابا انايا يعني اكتواليزيت، فرجع عندي التكست كيف كان. وممكن انني نجي لهنا نزيد واحد ليماج نعطيها كلاس img تيليفلويد، وهنا في السورس نعطيها bg.jpg. ديجا راه عندنا هاد ليماج هادي تما. فهنايا غادي نعطيها لهنا نعطيها واحد الكلاس اللي من بعد غادي نشوفوها اللي هي الوايت 25%. نجي نشوف شنو غتعطيني دابا. عطاتني يعني هكدا. فالكلاس فلوت كتمكنني من انني يعني نبوزيسيوني واحد ليليمون يعني في واحد يعني سواء في اليمين او اليسار. فعندي فلوت الرايت فلوت الليفت. فإلا درنا فلوت الليفت وعطيناها لهاد ليماج هادي، فإلا جيت دابا فهي يعني كحزت فاليماج مني كحزت لليسار جبدت معاها حتى هاد الباراغراف هذا. وممكن هنا نجيو نعطيو ليماج بادين جوج، نعطيوها شي مارجين رايت. فإلا جيت دابا اكتواليزيت فهما يعني تقادو، ولكني مثلا هنايا إلا مبغيتش أن هاد مثلا دابا فلوت الرايت تما ممكن أنني يعني نجي نزيد شي باراغراف خور هنايا حتى هو لوريم. فإلا زدنا شي باراغراف خور فهو تزادلنا هنايا. نشوف ممكن أنني ربما نزيدو شي إيماج خرى قاع أحسن نزيدو واحد ليماج هنايا. نجي نزيد واحد ليماج خرى هنايا ونشوف. إلا زدت إيماج خرى فيعني حتى هادي هي يعني فيها واخا بلاتي. فنحيد لها هاد الفلوت اللفت، نحيد هاد فنعاود نأكتواليزي دابا. فيعني هنا يعني منطبقش نفس الشي على هاد الكونتوني، فأنا حسب لي غادي يعني غادي تجرها معاها. كنظن بأنه anyway. فأنا المهم الكلاس اللي بغيت نوريك هي يعني كيفاش تحيد هاد الفلوت مثلا، حيت دابا هما ربما اوتوماتيكمون كتحيد، ولكني مثلا الا ما بغيتيش نتا مثلا هاد ليماج عطيتها فلوت الرايت وما بغيتيش هاد الباراغراف هذا يتبع حتى ليماج، فإلا ما بغيتيش يتبعها كدير واحد الكلاس سميتها كلير فيكس. هاد كلير فيكس هادي هي اللي كتحيد لي يعني هاد الفلوت اللفت، كتخليه تابع غير لهاد ليماج. الكونتوني اللي موراها يعني ما كيبقاش كينطبق عليه هاد الفلوت اللفت هادي. إلا جينا دابا اكتواليزينا فهي يعني كتهبط لتحت، كيبقى التكست بوحدو هنايا بينما ليماج كتبقى الفوق. فهذه هي يعني الكلاس، هذه هي اللي بغيت نوريك نتاع الفلوت يعني الليفت. ونشوفو كيفاش يعني ما نخليوش واحد الباراغراف تا هو يتبعها. فكاين عاوتاني الفلوت يعني الا بغيتي مثلا دير الفلوت يكون ريسبونسيف. مثلا الا جيت حيدت هاد الكلير فيكس هادي وبغيت انا مثلا غير في سمول ديفايسز، يعني غير في الاخر غير في مثلا في الطابلات، في التليفون اللي تكون ليماج ماشية اليمين. فإلا اكتواليزيت دابا فدابا
يعني كيعتبرها بان حتى حيت دابا راني انا في بيسي بورطابل، فاش حتى في بيسي بورطابل كيعتبرو بانه سمول. فإلا جينا للطابليت، شوفو لاطاي ديال الطابليت، لاطاي الطابليت هي هادي. فدابا هي يعني دابا هي ليماج فيها الفلوت اللفت، يعني بحال لاطاي ديال البيسي بورطابل، بينما إلا جيت للموبيل فما كتبقاش يعني فلوت اللفت، فكترجع يعني كما كانت، كيرجع الباراغراف لتحت و ليماج هنا. فممكن أننا نتأكدو من هاد المسألة. إلا جينا مثلا هنايا سمول، شوف واش تخدم هاد إكس إس، حيت هادي ديال الفيرسيون قديمة، شفتها باش تخدم فما خدمتش. شوفو إلا درنا غير ال جي، يعني البسل اللي هما كبارين، يعني غير بحال في التلفازة هما جا وراها، فشتي يعني واخا هكدا كعطياني، يعني واخا درت الفلوت ال جي، واخا نشوفو نديرو واحد الحاجة أخرى، نديرو هنايا فلوت اس ام في السمول تكون يعني في اللفت، وهنا فلوت يعني في الام دي تكون في الرايت، يعني تكون في اليمين. نجي دابا اكتواليزيت، فهي يعني هنايا رجعت لي في اليمين، بينما إلا صغرت الطابلت هنا في الموبايل، يعني في التليفون كترجع عادية. شوية إلا صغرت هنايا في الطابلت فهي كترجع لي يعني لليسر، بينما إلا كبرت الام دي اللي هو يعني البيسي بورطابل فكترجع يعني اليمين. نقدر نجي لهنا ندير مثلا فلوت ام دي، نعطيها نعاون، يعني في الام دي ما تكونش كاع، فهي دابا في الام دي ما كايناش، بينما في الطابلت هي كاينة في اليمين، وفي الموبايل كترجع كيف كانت. فهادو هما يعني الفلوت والفلوت يعني ريسبونسيف. بقات واحد المسألة اللي هي بسيطة ممكن أننا نشوفوها حتى هي، فهي كيفاش يعني نسونطري واحد الكونتوني. فمثلا إلا جيت أنا لهنايا، فهادي راه ديجا يعني شفناها إلا درنا الكلاس كول ام دي مثلا جبناها لهنايا، فغادي تجينا يعني لهنا. فإلا بغيت مثلا نسونطريها فكنعطيها الكلاس اللي هي ام اكس اوتو، اللي هي مارجين توب و مارجين اللي هي مارجين رايت و مارجين ليفت، فكنعطيها اوتو كتسونطرا، هي تسونطرات هنايا. ممكن أنني يعني نجي لهنايا ندير لها مثلا شي كلاس سنتر. في الكلاس سنتر ممكن أننا يعني باش نوريك كيفاش كتخدم حتى بالسي اس اس، ممكن انك تجي لهنا دير سنتر، تعطيها مارجين هنايا مثلا في الطوب يعني في الطوب والبوتم زيرو، في الليفت وفي الرايت اوتو. فإلا جينا دابا اكتواليزينا، شوفو نديرو كونترول اف 5 فما عطات والو. كلاس سنتر اللي هي الكلاس هادي سنتر، نقدرو نديرو لها واحد الامبورتنت، حيت ربما خصني ندير الاوفررايد البوتستراب. فما دازتش، نشوف بعدا واش زايد هاد الفيشي ولا مزايدوش عندي. فما زايدوش، داكشي علاش معطاتنيش. فنجي هنا ندير لينك CSS، فديجا راه عندنا الفيشي ستايل CSS هو هذا. نجي لهنا نحيد هاد important، فإلا جيت درت اكتواليزي فهي يعني تسونطرات. فحتى الباك جراوند وهادي يعني تزاد لنا لهاد الفيشي، حيت هذا ستيل ديال داك الدورة د HTML الأولى، فهو هذا يعني هي تسونطرات، يعني نفس الشي. هادشي اللي كديرو هاد السنتر هادي هو نفس الشي اللي كديرو ام اكس تشري اوتو.
كنسونطري بها يعني لي زيليمون لي بغيت نسونطري. فغادي نتوقفو هنايا. نتمنى ان يعني تكون استفدتي معنا في هاد الدرس هذا ولا هاد الجزء. نشوفو يعني في الجزء القادم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.